الا كنت لك نص كيلو تاع عسل الشوكيات ونص كيلو تاع عسل الاعشاب ونص كيلو تاع عسل الكاليبتوس مجموعين في باقه اذواق الاخوين بيو وغير ب 250 درهم غتشك ياك. ايوا راه ماشيين حتى الاول. بزاف ديال الناس شكوا وفاش جربوا حكموا ورجعوا خداو من عندنا مره وجوج وثلاثه. قبل ما تذوق غتاكد حيت مع غتحل القرعه غتضربك ريحه العسل الحر الطبيعي وغتذوق وغتعرف باللي كاين المعنى اللهم بارك. وفوائد هذه الباقه كثيره بزاف ولكن اهمها عسل الشوكيات للطاقه ومناعه قويه وعسل الاعشاب اللي مزيان للجهاز الهضمي والرواح في هذا البرد والكاليبتوس اللي مزيان للحلق والجهاز التنفسي اللي غيفيدك بزاف. والصراحه هذا الخير كامل غير ب 250 درهم راه همزه ما خاص حتى شي واحد يضيعها. الا بغيتي تستافد من باقه العسل الحر الطبيعي قبل ما يسالي ستوك دخل دابا كوموندي من النمره اللي غنخلي لك لتحت.